حاسس إنك مبقتش قادر تركز؟ بتقلب في الريلز وفجأة تلاقي نفسك قاعد ساعتين؟ ممكن تكون بتعاني من حاجة اسمها تعفن الدماغ، مش مرض طبي لكن مرض عصري. كل ما تمسك الموبايل وتشوف فيديو ورا التاني دماغك بيتبرمج على المكافآت السريعة، يبدأ يكره أي حاجة محتاجة مجهود حتى التفكير. وبعد فترة بتنسى تقرأ، بتزهق من فيديو مدته دقيقة ومخك بيصرخ من جوه: عايز حاجة سريعة، عايز حاجة تسليني، مش عايز أفكر. المشكلة ده بيأثر على الذاكرة، التركيز، وحتى شخصيتك. إزاي؟ لأنك بتغذي عقلك طول اليوم على تفاهات من غير ما تديله لحظة واحدة يفكر فيها بجد. بس السؤال، هل دماغك لسه بتشتغل لصالحك ولا بقت لعبة في إيد خوارزميات مش بتنام؟ لو وصلت لحد هنا فده معناه إنك لسه قادر تقاوم، ولسه فيك الوعي اللي يخليك تكمل وتبدأ تفكر. خليك قريب، لأننا هنتكلم عن طرق تسترجع بيها تركيزك وتستعيد سيطرتك على دماغك قبل ما تتعفن فعلا.